Salam alaikum, fait de la science, غادي نشوفوا le cas des effets de commerce impayés. شنو كنقصدوا بان effet impayé؟ دونك ملي كتوصل لا دات ديشيونس ديال ليفي دو كوميرس وكيمشي لو بينيفيسيير لا بنك باش يتخلص من داك ليفي دو كوميرس، كتجاوبوا لا بنك تترجع ليه ليفي امبيي، يعني ما يمكنش يتخلص من هاد ليفي، وكتعطيك لا بنك لو موتيف ديال لو ريفو، سوا مثلا مونك دو بروفيزيون، يعني ما كاينش رصيد في لو كونت ديال داك السيد اللي عطاك ليفي دو كوميرس، اولا مثلا تيقول لك ديفو دو سيناتور، لا سيناتور ماشي هي هذيك، دونك المهم انت ما كتخلصش من ليفي ديالك، دونك تيرجع ليك ان افي impayés. Au fin de la science, غادي نشوفوا le traitement comptable ديال les effets impayés. Donc, les effets impayés نقدروا نطيحوا في deux cas. Le premier cas هو هاد l'effet ما تيرجع impayé حتى كتمشي نتا كدير ليه la remise à l'encaissement. يعني à la date de la remise à l'encaissement, la banque تتعلمك تتقول لك اودي راه هاد l'effet c'est un effet impayé. اولا le deuxième cas qui compte déjà le bénéficiaire dans la remise à l'escompte ديال هاد l'effet de commerce. Donc, ملي كيكون l'effet remis à l'encaissement, فهاد الحالة la banque retourne l'effet au bénéficiaire et débite son compte des frais impayés. يعني la banque تترجع le bénéficiaire اللي دار la remise à l'encaissement تترجع ليه l'effet ديالو، وبطبيعة الحال il débite son compte des frais d'impayés. يعني لا بنك ماشي غير غادي تعذب معاك انت تجي دير لك لا ريميز على لونكيسمون من بعد ترجع لك لي في وما تقطع لك حتى شي حاجه. هنا كيكونوا دي فراي دامبيي اللي كيتسموا لي سيرفيس بانكير. بالنسبه لو دوزيام كا ملي كنكونوا ديجا درنا لا ريميز على ليسكونت ديال لي في، دونك في هذه الحاله لا بنك سو روتورن كونتر لو بينيفيسيير كي سو روتورن ا سون تور كونتر لو تيري، يعني لا بنك كترجع لينا داك لي في وحنا بدورنا كنعاودو نرجعوه لداك لو كليون. دونك نشوفو ان كا بار كا. قلنا لو بروميير كا l'effet a été remis à l'encaissement. نشوفو un exemple. Le 28/9, l'entreprise Zafat a remis pour l'encaissement la traite numéro 12 échéant le 39 du nominal de 5000 tiré sur son client Hamed. Le 1er octobre, la banque retourne à Zafat la traite numéro 12 impayée avec un avis de débit numéro 45 comportant les frais suivants: frais de retour hors taxe 40 dirhams, la TVA 10%. Donc, le 28 شنوقع l'entreprise Zafat اللي هي le fournisseur دارت la remise à l'encaissement ديال la traite اللي تيراتها على le client Hamed. من مورا 3 جور، يعني في لو 1er octobre la banque retourne à Zafat la traite numéro 12 impayé، يعني رجعت ليه l'effet impayé ما يمكنش يتصرف. إضافة على هذا الشيء حسبات عليه دي فخي دو روتور 40 درهم ولا تيفيا دي بورسون، حيت هذا هو لو طو د لا تيفيا ديال لي سيرفيس بانكير. من بعد شنو غادي يدير لو كليون زافات؟ نورمالمون في هاد لا دات خص زافات يتصل بلو كليون حمد ويقول له اودي راه ليفي ديالك راه رجع ليا امبيي. شنو غادي نديرو؟ غادي يقول ليه مثلا حمد عاود دير اون نوفيل تريت وصيفط عليا باش بور لاكسبتاسيون. وهذا الشيء اللي وقع في لو دو 10 لونتربريز زافات تير سور لونتربريز حمد اون نوفيل تريت، يعني هاد لو فورنيسور زافات عاود دار لا كرياسيون دون نوفيل تريت نيميرو 13 على لو كليون حمد. وشنو غادي يكون في هاد لا تريت الجديده؟ غادي تكون فيها le nominal اللي هو 5000 درهم اللي كيسالو ديجا ماجوري دي فراي دامبيي اي دي انتري دو روتار. يعني هاد لي فراي دامبيي اللي هما 40 درهم نورمالمون راه تقطعوا من لو كونت بانكير ديال زافات، ولكن شنو غادي يدير هاد السيد زافات؟ غادي يزيدهم على حمد فلا تريت جديده، وقلنا بلوس لي زانتيغي دو روتار، يعني غادي يحسب عليه واحد الروتار جديد ديال 30 درهم اي لا تي في بيان سور ديال 20%. وقالوا لينا بلي لا تريت ايت اكسبتي لو ميم جور بار لونتربريز حمد. دونك في لو دو 10 نقدروا ندوزو ليكريتور ديال لا نوفيل تريت. وبالنسبه لا تريت نيميرو 12 بويسكو رجعت لينا امبيي، هنا ما بقى عندنا حتى شي قيمه، يعني ما يمكنش مازال من بعد نقدروا نصرفوها ولا شي حاجه. اي فوا كتجي ام بي كيكون عليها واحد الكاشي مكتوب فيه ام بي، معناتها راه هاد لا تريت ما بقات عندها حتى شي قيمه. دونك لو طرافاي ا فير
enregistrer ses opérations au journal chez Zafat et chez Hamed. Donc le 28 septembre, شنو دار le fournisseur Zafat دار la remise à l'encaissement de la traite numéro 12. Automatiquement, راه داك l'effet ما غاديش يبقى عنده puisque دار ليه la remise à l'encaissement عطاه la banque. Donc هنا خصنا نديرو في le crédit client effet à recevoir. يعني داك l'effet اللي كان عندنا ديجا في le débit puisque دابا درت ليه la remise à l'encaissement ما غاديش يبقى عندي. Donc غادي خصني نجيبو le crédit بلا valeur ديال le nominal 5000 dirhams. وفي le débit غادي ندير effet à l'encaissement puisque قلنا هاد l'effet درنا ليه la remise pour l'encaissement في le libellé غادي نكتب traite numéro 12 remise à l'encaissement. من بعد قلنا في le 1-10 la banque retourne à Zafat la traite numéro 12 impayée avec un avis de débit. Automatiquement هاد l'effet اللي كنت درت ليه la remise à l'encaissement غادي يرجع ليا. داكشي علاش غادي نديرو دابا في le crédit pour solder هاد le compte effet à l'encaissement بle même montant ديال 5000. Donc في le débit شنو غادي خصني نكتب؟ غادي خصني نكتب كليون. شحال من واحد غادي يقول علاش ما نديرش كليون effet à recevoir هنا؟ ولكن ما يمكنش نديرو في le débit puisque هاد l'effet une fois تيرجع ليا impayé ما كيبقاش مازال عنده حتى شي دور. تانويلا اون فوا كتكون فيه داك لافي ديال امبايي ما بقى عنده حتى شي دور. داكشي علاش غادي نرجع للحاله الاصليه. غادي نقول راه دابا راه وليت رجعت عاوتاني كنسال لو كليون 5000 درهم. داكشي علاش درت كليون ما درتش كليون افي ا ريسيفوار. الا كتبت كليون افي ا ريسيفوار في لو ديبي معناتها راه عندي واحد لافي في يدي صالح الوغ كو هو هذاك دابا اللي عندي راه سي ان افي امبايي ما بقى عنده حتى شي دور. داكشي علاش غادي نكتب هنا كليون معناتها راه لو كليون راه رجعت كنسالو 5000 درهم. دو بلوس قلنا لا بانك ملي رجعت ليا هاد ليفي امبايي عطاتني معاه ان افي دو ديبي معناتها راه الفلوس خرجوا من لو كونت بانكير ديالي. اون فوا كتسمع افي دو ديبي معناتها راه الفلوس خرجوا من لو كونت بانكير ديالي. دونك لافي دو ديبي numéro 45 comportant les frais suivants: les frais de retour اللي هما les services bancaires 40 dirhams ولا TVA 10% اللي هي 4 دراهم. دونك 40 الا ضربتها في 10% 4 دراهم وغادي نديرها في لو كونت ايتا TVA récupérable sur les charges. وهذا 44 درهم منين غادي تخرج؟ قلنا غادي تخرج من لو كونت بانكير ديالي. داكشي علاش غادي ندير لا بانك في لو كريدي. دونك اون فوا تنسمع ان افي دو ديبي معناتها راه شي لا بانك راه لو كونت ديالي اي ديبيتي يعني عندي انا لو كونت ديالي غادي يكون كريديتي. وفي لو ليبيلي غادي نكتب لا تريت نيميرو 12 امبايي افي دو ديبي نيميرو 45. من بعد في لو 2-10 l'entreprise Zafat tire sur l'entreprise Hamed une nouvelle traite numéro 13. يعني نورمالمون شنو وقع قبل من هادشي؟ غادي يكون هاد زافات اتصل بحماد قال لي عاودي راه داك لافي اللي كنت عطيتيني راه رجع ليا امبايي. غادي يقول لي حماد اسمح لي غير عاود قاد اون نوفيل تريت وصيفطها ليا بور اكسبتاسيون. داكشي اللي غادي يدير لو فورنيسور زافات في لو 2-10. دونك غادي كريي اون نوفيل تريت. دونك في لو ديبي غادي يكتب كليون افي ا ريسيفوار يعني ما بقاتش عندي هنا كليون ما بقيتش كنسال لو كليون ولكن بالمقابل غادي اكسبتي اون نوفيل تريت. دونك جو دوا سولدي هاد لو كونت كليون بلو ميم مونطون اللي هو 5000 درهم. زيد عليها هاد لو كليون غادي نحسب عليه داكشي اللي خلص زافات. دونك داكشي اللي خلص زافات غادي يعاود يحسبو على لو كليون. داكشي علاش غادي سولدي هاد سيرفيس بانكار بحال الا قلنا هاد لو مونطون اللي خلص زافات غادي امبوتيه يعني غادي يحسبو على لو كليون حماد. يعني لو كليون حماد عوض ما يخلصني 5000 درهم ديالي غادي يخلصني 5000 درهم بلوس هاد 40 درهم اللي كان خلص زافات اللي هما لي فري دو روتور بلوس لا تي في ديال هاد لي سيرفيس بانكير او لا لي فري دو دامباي. دونك لحد الان يلا لا نوفيل تريت يلا فيها لو مونطون انيسيال اللي هو النومينال ديال 5000 درهم بلوس داكشي اللي خسر زافات يعني داكشي اللي قطعت ليه لا بنك اللي هو 44 درهم. دو بلوس قلنا غادي يحسب عليه دي زانتيغي دو روتار بويسكو هاد لا نوفيل تريت بيان سور غادي يكون
l'échéance ديالها كبر من هذيك اللي كانت من قبل. دونك غادي يحسب عليه هو دي زانتيغي دو روتار ديال 30 درهم، غادي يدخلهم في انتيغي اي برودوي اسيميلي، حيتاش بور لو فورنيسور زافات هذا سي ان برودوي غادي يربح معاه 30 درهم، وزيد عليها لا تي في ديال 20% بويسكو قلنا سي ان برودوي. دونك لا تي في غادي تكون تي في فاكتوري ديال 20%. دونك 30 الا ضربتيها في 20% غادي تعطيك 6 ديال الدراهم. اوتوماتيكمون هاد لا توتاليتي هي اللي غادي تكون في لا نوفيل تريت نيميرو 13. دونك في لو ليبيلي غادي نكتب كرياسيون دو لا نوفيل تريت نيميرو 13. وهادو هما لي زيكريتور اللي غادي يكون دوز لو فورنيسور زافات. نشوفو دابا شي لو كليون حماد. دونك في لو 28/9 ملي لو فورنيسور زافات مشى لا بنك ودار لا ريميز ا لونكيسمون، هنا راه لو كليون حماد ما سايق خبر، ما عرف كاع واش هذاك واش مشى ولا ما مشاش. دونك هنا في لو 28/9 aucune écriture pour le client حماد. La même chose pour le indice. La banque رجعت لزافات لي في impayé. دونك حتى هو aucune écriture في لا دات ديال لو indice. دونك لا سول écriture اللي غادي يدوز لو كليون هي ديال لو 2/10. دونك في لو 2/10 قلنا لو فورنيسور اتصل بلو كليون حماد قال ليه ودي راه داك لي في رجع ليا impayé. دونك بيسكو لي في رجع impayé خصو يتانولا كونطابلومون حيتاش ما بقات عنده حتى شي قيمه. اوتوماتيكمون غادي يرجعوا لا سيتوياسيون انيسيال اللي هي غادي يولي لو فورنيسور كيسالني، وفي المقابل جي انولي داك لي في اللي ولا ان في امبايي. دونك الا شفنا هاد ليكريتور راه سي لا كونترباساسيون ديال لا كرياسيون الاولى. دونك هادي اللي غادي نسميها انولاسيون دو لا تريت نيميرو 12. دونك هنا كيولي لو فورنيسور كيسالني، وفي المقابل جي انولي ديك لا تريت القديمه. وملي درنا لانولاسيون ديال لا تريت نيميرو 12 غير باش نديرو لا كرياسيون دي نوفيل تريت نيميرو 13 اللي غادي يقادها لو فورنيسور زافات واللي غادي يصيفطها لونتربريز حماد pour acceptation. وقالوا لي بلي لا تريت est acceptée le même jour par l'entreprise حماد. دونك في لو 2/10 غادي نقول بلي هاد فورنيسور ما بقاش، دونك خصني نسولديه في لو ديبي. دونك عوض ما نهضر على اون ديت فورنيسور غادي نولي نهضر على ان افي دو كوميرس، يعني هاد فورنيسور خصو يطير. دونك غادي نحيدو في لو ديبي، زيد عليها لو كليون حماد خصو يتحمل ديك 40 درهم ديال لي فخي دامبايي اللي هما لي سيرفيس بونكار، زيد عليها لي زانتيغي دو روتار ديال 30 درهم. دونك بالنسبه لو كليون سويت اون شارج. دونك الا شفنا لي سيرفيس بونكار و لي زانتيغي دي زومبران اي ديت هادو بجوجهم دي شارج اللي كاينين في لا كلاس 6، ومادام سو سون دي شارج خصنا نحسبو عليهم لا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج. دونك بالنسبه لهاد 40 درهم اللي هما لي سيرفيس بونكار لا تي في ديالها 10% يعني 4 دراهم. وبالنسبه لي زانتيغي دي زومبران اي ديت لا تي في ديالها 20% يعني 6 دراهم. دونك 6 دراهم زائد 4 دراهم غادي تعطيني 10 دراهم ديال لا تي في. وقلنا اون كونتربارتي غادي نديرو لاكسبتاسيون ديال لا نوفيل تريت، يعني في لو كريدي غادي خصني ندير لا نوفيل تريت في لو كونت فورنيسور افي ا بايي بلا سوم ديال 5080 درهم. دونك هادو هما لي دو زيكريتور اللي غادي يدوز لو كليون حماد. نشوفو دابا لو دوزيام كا ملي تيكون لي في امبايي يعني اللي رجع امبايي يكون ديجا ريمي ا ليسكونت. باش نفهمو اكثر نشوفو ان اكزومبل. عندي في لو 3 نوفمبر la banque retourne à l'entreprise Sboya la traite numéro 23 impayée avec avis de débit numéro 56 suivant. Donc la banque رجعت le fournisseur Sboya la traite numéro 23 impayée وصيفطات معاه un avis de débit، يعني الفلوس غادي تقطعوا من لو كونت بونكير ديال لو فورنيسور سبويا. شحال غادي تقطع عليه في التوتال؟ 2522 درهم. وهاد 2522 درهم شنو هو لو ديتاي ديالها؟ غادي تقطع عليه 2500 درهم ديال ليسكونت اللي ديجا تعطاها بلوس لا كوميسيون يعني لي سيرفيس بونكير بلوس لا تي في على هاد لي سيرفيس بونكير، دونك 2 دراهم. دونك هاد لا تريت نيميرو 23 لا فالور نومينال ديالها قلنا 2500 درهم. ليشيونس
31 في شهر 10 a été tiré sur le client Omar le 24 septembre et escompté à la banque le 2/10. يعني عوض l'entreprise صبويا ما تسناش لا دات ديشيونس اللي هي لو 31/10 مشات دارت ان اسكونت امتى دارتو قبل من لا دات ديشيونس يعني دارتو في لو 2/10. دونك في لو 3/11 ملي لونتربريز صبويا غادي يرجع ليها هاد لا تريت امبيي غادي خصها تمشي تعلم لو كليون عمر. دونك ملي مشات علماتو قالت لها ودي راه لي في راجع ليا امبيي غادي يقول ليها هاد مسيو عمر عافاك صيفطي ليا اون نوفيل تريت pour acceptation. وهاد الشيء اللي وقع في لو 4/11 لونتربريز صبويا tire sur son client عمر une nouvelle traite numéro 24 d'un montant égal au nominal يعني لو مونطون هو 2500 درهم اللي ديجا كنسالوه ماجوري يعني غادي نزيدو عليه لي فري دامبيي اللي هما هاد 22 درهم اللي كانت زادت لا بنك على صبويا اي لي زانتيغي دو روتار اللي هما 40 درهم ولا تي في على لي زانتيغي دو روتار 20%. La traite est acceptée le même jour par Monsieur Omar. Donc le travail à faire, enregistrer ces opérations au journal chez Sboya et chez Omar. Donc نبداو بلو fournisseur Sboya. Normalement, شنو وقع في le 24/9 يعني في هاد لا دات فاش درنا لا كرياسيون دو ليفي numéro 23. Donc انا كنسال لو كليون كنت كنسال لو كليون كان عندي كليون في لو ديبي دابا ملي درت لا كرياسيون ديال لي في غادي خصني نجيب لو كليون لو كريدي بلو مونطون ديال لو نومينال اللي هو 2500 درهم وفي لو ديبي غادي نكتب كليون افي ا ريسيفوار في لو ليبيلي غادي نكتب كرياسيون دو لا تريت نيميرو 23 يعني دابا بور سبويا هذاك لو كونت كليون غادي كونت سولدا وفي المقابل راه باغمي لي زاكتيف ديالها راه عندها واحد لي في دو كوميرس لي لا فالور ديالو 2500 درهم. من بعد اشنو قلنا درنا ان اسكونت امتى درناه في لو 2/10 يعني في لو 2/10 ملي درنا لا ريميز على اسكونت في لو كريدي قلنا كنكتبو كريدي ديسكونت بلو مونطون ديال لو نومينال وفي لو ديبي تنديرو هاد لي كونت. دونك قلنا اول حاجه كتقطع عليا لا بنك لي زانتيغي ديسكونت اللي كنديروهم في هاد لو كونت انتيغي بانكير اي سور اوبيراسيون دو فينانسمون تنخلصو لي سيرفيس بانكير وكتقطع عليا حتى لا تي على لي سيرفيس بانكير وداكشي اللي كيشيط ليا من هاد 2500 كتفيرسيه ليا لو كونت بانكير ديالي. دونك حنا هاد لي دو زوبيراسيون ديال لو 24 وديال لو 2/10 هادو ما مطلوبينش منا نديروهم في ليكزيرسيس داكشي علاش كتشوفوا بلي هنا كاينين دي دوني مون كونت ولكن هادو زدناهم هنا غير باش نشوفوا شنو وقع قبل من لو 3/11 يعني شنو وقع ديجا من قبل باش نقدروا نفهموا لو ميكانيزم ديال لو تريتمون ديال هاد لي في امبي. الا عقلتو في لا سيونس ديال لي سكونت كنا قلنا نورمالمون ليكريتور اللي غادي تجي من مورا هاد لا في دو كريدي هو كنتسنى حتى لا دات ديشيونس يعني لا دات ديشيونس هي لو 31/10 كنتسنى حتى لو 31/10 كناخد هاد لو كونت كريدي ديسكونت كنديرو في لو ديبي وكناخد هاد لو كونت كليون اف ا ريسيفوار كنديرو في لو كريدي وإلا شفتو هنا راه عندهم لا ميم فالور ديال نومينال وهنا غادي نكونو سدينا لافير ديال لي في يعني لا بنك اللي كانت عطاتني ان كريدي ديسكونت راه من بعد راه تخلصات منه دونك راه فكيت مع لا بنك ولكن شنو وقع لينا في هاد لو كا لا بنك ما تخلصاتش من لي في بويسكو هاد لي في رجع ان بي ما كاينش لو سولد في هذاك لو كونت. دونك هنا شنو غادي خصني ندير غادي خصني كوميم نسولدي هاد لو كونت كريدي ديسكونت بلو مونطون ديالو 2500 درهم زيد عليها لا بنك غادي تقطع عليا اون كوميسيون ديال 20 درهم غادي نديرها في لي سيرفيس بانكير زيد عليها لا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج بجوج دراهم وفي لا كونتربارتي غادي نكتب بنك يعني غادي تقطع عليا من لا بنك غادي تقطع عليا 2522 درهم. كما شفنا في لا سيونس ديال لا ريميز على ليسكونت نورمالمون هنا ما كنديرش بنك شنو كندير كليون افي ا ريسيفوار ولكن الا كانوا فيه الفلوس دونك الا ما كانوش فيه الفلوس وما تصرفش هذاك لي في كيقطعوا ليا نيشان من لو كونت بانكير ديالي
يعني لا بنك في كاع الحالات راه ما غادي تخسر حتى حاجه، غادي تقطع عليك الفلوس من عندك وزيد عليها غادي تحسب عليك لا كوميسيون يعني لي سيرفيس بانكار ولا تي في. يعني في كاع الحالات لا بنك ما كتخسر حتى حاجه. دونك في لو ليبيلي غادي نكتب لا تريت نيميرو 23 امبيي ولا في دو ديبي نيميرو 56. نورمالمون 56 هو هذا اللي عندي هنا. دونك الا رجعنا لي زيكريتور اللي كنا درنا ديجا من قبل، قلنا هاد لو كونت كريدي ديسكونت راه دابا سولديناه، يعني سولديناه في لا دات دو 3/11. شنو غادي يبقى واحد فينا مازال؟ غادي يبقى واحد فينا هاد لو كونت كليون افي ا ريسيفوار، حيتاش الا مازال كيبان عندي هاد لو كونت في لو ديبي معنيتو راه عندي ان افي اللي عنده اون فالور، يعني عنده قيمه ديالو مازال عندي في لي زاكتيف ديالي. الوغ كو مادام قلنا لي في كيرجع ليا ان افي امبيي يعني ما بقى عنده حتى شي دور، يعني كيبقى هي ورقه خاويه ما عنده حتى شي دور، ما يمكنش مازال نصرفو من بعد. اوتوماتيكمون جو دوا انولي هاد لي في. دونك بوغ انولي هاد لي في اشنو خصني ندير؟ غادي خصني نديرو في لو كريدي كليون افي ا ريسيفوار بلو ميم مونطون ديال لو نومينال، وفي لو ديبي غادي نرجع الحاله الاصليه كليون، معنيتها راه ما بقاش عندي لي في هو راه مشى، ولكن او ميم طون راني وليت كنسال لو كليون، تنسالو ديك لا فالور نومينال اللي هي 2500 درهم. في لو ليبيلي غادي نكتب annulation de la traite numéro 23. Donc pour le fournisseur سبويا شنو دار دابا؟ دار l'annulation ديال لا تريت، وقلنا في لو 4/11 دار لا création d'une nouvelle traite. دونك هي لا نوفيل تريت غادي يديرها في لو ديبي بلو مونطون ديال كاع داكشي اللي خسر بلوس لو نومينال. دونك اول حاجه هاد لا تريت شنو غادي يكون فيها؟ غادي يكون فيها لا فالور نومينال ديال 2500 درهم. دونك بوغ سولدي هاد لو كونت كليون غادي يكونوا فيها لي سيرفيس بانكار ديال 20 درهم اللي كان ديجا قطعت ليه لا بنك، حيتاش هاد 20 درهم اللي قطعت ليه لا بنك سي فغي هو خسرها، ولكن غادي يريكوبيرها، يعني il va l'imputer في لو كونت ديال لو كليون، يعني غادي يزيدها على لو كليون عمر. زيد عليها كما قلنا لا تي في ديال 2 دراهم بلوس هادشي غادي يزيد يربح معاه دي زانتيغي دو روتار ديال 40 درهم. يعني بور لو فورنيسور سبويا هاد لي زانتيغي دو روتار غادي يكونوا ان برودوي، يعني يربح غادي يديرهم في لا كلاس 7 بلوس لا تي في على لي برودوي 20% اللي هي 8 دراهم. دونك غادي يديرها في ايطا تي في فاكتوري. اوتوماتيكمون هاد لي في جديد غادي يكون فيه كاع هادشي. دونك داكشي اللي كنت كنسال في الاول زيد عليها واحد 22 درهم اللي قطعت ليا البنكه، ما خصنيش نتحملهم انا، خصني نسترجعهم، يعني نزيدهم على لو كليون بلوس لي زانتيغي دو روتار. هادشي هو اللي غادي نربح معاه 40 درهم فوائد تاخير، ولا تافيا على هاد لي زانتيغي دو روتار غادي تعطيني كوم توتال 2570 درهم. دونك في لو ليبيلي غادي نكتب لا كرياسيون دو لا نوفيل تريت نيميرو 24. وهادو هما لي 3 زيكريتور اللي نورمالمون خصنا نديرو باش نجاوبو على هاد ليكزيرسيس. الوغ كو بور لي دو زيكريتور الاولين هادوك درناهم غير باش نفهمو منين جا هاد كريدي ديسكونت، منين جات هاد كليون اف ا ريسيفوار، يعني حاولنا نرجعو لي زيكريتور اللي كانوا داروا من قبل لو روتور ديال لي في ام بي. نشوفو دابا شي لو كليون عمر. دونك في لا دات ديال لو 3/11 ملي لا بنك غادي ترجع لو فورنيسور سبويا غترجع ليه لي في ام بي، هنا ما في خبارو حتى شي حاجه عمر، اوتوماتيكمون ما غادي يدير حتى شي اكريتور. دونك الغد ليه ملي غادي يتصل به لو فورنيسور سبويا وغادي يقول ليه ودي راه ديك لا تريت نيميرو 23 راه رجعت ليا ام بي، دونك قلنا اون تريت ام بي اوتوماتيكمون خصو يانوليها. علاش؟ حيتاش ما بقى عندها حتى شي دور. دونك باش يانوليها غادي خصو يكونترباسي ليكريتور، سا فو دير غادي يرجع الحاله الاصليه، غادي يقول راه لو فورنيسور ولا كيسالني 2500 درهم وداك لي في غادي نانولي، يعني غادي نديرو في لو ديبي حيتاش ديجا في الاول كان هو دارو في لو كريدي. دونك بور لانولي غادي يجيبو لو ديبي، وفي لو ليبيلي غادي يكتب انولاسيون دو لا تريت نيميرو 23. من بعد قلنا بلي لو كليون عمر الى اكسبتي لا نوفيل تريت numéro 24. Donc madame il a accepté la nouvelle traite في لو كريدي غادي نكتب
fournisseur fait à payer le montant ديال le fournisseur et il داكشي اللي كان كيسالك le fournisseur donc هاد لو كونط بحال الا قلنا غادي نسولديوه مع ليكريتور اللي فايته 2500 درهم بلس لي سيرفيس بانكير ديك 20 درهم اللي حسب عليا صبويا بيسكو صبويا خسر 20 درهم قطعت ليه لا بنك ولكن غادي يزيدها عليا حيتاش لو كليون عمر قلنا هو اللي كيتحمل هادشي كامل زيد عليها لي زانتيغي دو روتار قلنا لي زانتيغي دو روتار هما 40 درهم donc puisque les services bancaires c'est une charge les intérêts c'est une charge donc كلهم غادي تكون عليهم une TVA récupérable sur les charges les la valeur ديالها قلنا هاد 40 الا ضربناها في 20% تعطيني 8 دراهم وغادي نزيد عليها 2 دراهم ديال لا TVA على لي سيرفيس بانكير puisque لا TVA على لي سيرفيس بانكير هي 10% دونك 2 زائد 8 غادي تعطيني 10 ديال الدراهم اوتوماتيكمون هاد ليفي جديد اللي غادي اكسبتي مسيو عمر غادي تكون لا فالور ديالو 2500 زائد 20 زائد 40 زائد 10 دونك 2570 درهم وفي لو ليفيلي غادي نكتب acceptation de la nouvelle traite numéro 24 دونك هادشي اللي كاين في لي زيفي امبايي واللي غادي يكون اخر فقره من لي زيفي دو كوميرس من بعد لي سيونس سويفونت غادي نشوفوا ان شاء الله دي زيكزيرسيس باش نفهموا اكثر لي زيفي دو كوميرس